سلام الناس زوينين، لاباس عليكم؟ بخير. اختكم اليوم غدا خارجه، مول الدار اليوم ما خدمش، قال لنا يلا نخرجكم ما تبقاوش باركين في الدار، وندمت حتى علاش خرجت معاه. على جو ما تعجبش، هذا ماشي نهار ديال البحر. اختي قالت جينا على قبل نضادر، ما كناش ناويين نمشيو للبحر، قال لك يلا نديكم للبحر، عارفين علاش؟ الرملة كطير، الرملة كطير لينا فوق عينينا والعجاج، ملي كتكون العجاج راه كيطير الرملة. شنو ياسمين عجابه الحال، كتهز الرملة وديرها فوق رجليها. ايوا نبقاو شوية بشوية نمشيو، البحر خاوي مفيش الناس، الناس قليل. ياسمين اجي عند بابا، اليوم خرجنا مول الدار يبحرنا ما غدانا، وعمرو جابنا للبحر، ملي جابنا للبحر جابنا وقت البرد والعجاج والرمله. ياسمين ايوا هذا مكان اختي. صراحة انا ما كنتش بغيت نمشي للبحر، هو اللي قال لك يلا نمشيو للبحر ندو ياسمين، حيت مني كانت صغيرة زيادة ديناها ما بقاش شافت البحر. دابا راه تبارك الله هاد عام ونص يلا جبناها وعجبها الحال، ولكن كانت العجاج والرمله كطير لينا على عينينا وعلى وجهنا، حالتنا كلها ولات حاله بالرمله. اما هي ما سخاش تحيد من الماء، كتمشي تغسل رجيلاتها وكتلعب بالرمله والعواد وكتجمع، عجبها الحال. انا ما عجبنيش الحال، عارفه راه ما كنقدرش نسد عينيا، ما كنقدرش نحلم، انا نحلم كيدخل ليا داك الرملة كطير ليا، وكان البحر خاوي فيه الناس قليل. صافي بركنا غير شي ساعة تما غير بما ياسمين لعبات، ومع طريقنا كنا جايين كان تما عارفين نتوما المركز راه فيه بلاصة، واحد بلاصة كبيرة كيكونوا فيها اللعاب وداكشي، دخلنا لاقينا الناس غير شي شوية الناس، ما كاينش بنادم بزاف حيت كاين العجاج والبرد، بنادم ما خرجش. صافي جبناها هي لعبت شوية هنايا، بقينا معاها حتى لعبات وداكشي عجبها الحال وصافي وخرجنا، بقيناش بزاف. هنا الدنيا كتكون زوينة ملي كتكون الدنيا عامرة، وحتى اللعاب ما مخدمينهمش على حسب ما كاين حتى شي واحد، ما يقدروش يخدموا لعبه كبيرة على قبل الدريه ولا الدري صغار يخلصوا ديك 5 دراهم، خاص تكون بعدا ديك بلاصة اللعاب اللي غادي تلعب فيها ياسمين تكون عامرة. وهنايا دزنا البنات للجوطيه تغدينا، كانت هنا البنات عارف شحال الساعة، كانت 3:30 تاع النهار، وحنا يلا نتغداو يعني عارفين من فطورنا. صافي تما جيت البحر ما بانوش لينا شي سناكات بزاف كاينين، ولكن حنا كناكلو عند واحد السيد تما في الجوطيه عندو داكشي بنين، وخا تما جيت البحر ولكن واكله تما ما عجبنيش، ما عجبنيش تما، ولكن هنايا عارفه كيديروا شي بوكاديوسات بنان. ملي كليت قلت الراجل تشهيت الحريره ويقول لي خذيها، حمقني الحريره عندهم، عارفين البنات بنينه. كنمشي ناخذ بوكاديوس ضروري خاصني نشرب فوق الحريره. وصافي اختكم جات للدار هنا هكا في العشية، وقايد ديك 8 تاع العشية، درت شوية المجعبه بالماء بماطيش la sauce وداكشي. صافي دوحش انا البنات، جيت مدقدقه ما قديت ندير والو، جاتني اسهل طريقه هي هادي. وياسمين بنتي كتعجبها وكتاكلها ليا. ايوا هذا ما كان البنات، سالا هنا الفيديو، ما تنسوش لي واحد الاشتراكات البنات ودعموا اختكم، اشتراكات و like.